الباطوات اللي كتمشيو فيهم نتوما ديال هذيك ايفيريس وجينوفا وهذوك. مشيت انا في bateau كيدي غير طوموبيلات خاص بالسلعه، دوك اللي كاينين في هاد الجي في مارسا ماروك. المهم من عاد الله داك النهار صبت واحد الشتيوه مجهده، الكاميرات وكذا تا حاجة ما شافونا. المهم مشينا تما كنهبطوا في هذيك الهبيطه فين كيدخل ال train، ال train كيجيب طوموبيلات وكيدخل. لك كنتي شفتي ديك واحد البلايصه كاينه تما كيدخل فيها ال train، كيوقف تما كينزلوا من الطوموبيلات. هي هذيك هبطنا تما مشينا كنريسكيو تما، كنا دخلنا مع شي 2 ديال الليل وما طلعنا لل bateau حتى 8 ديال الصباح، برقات الشمس، طلعت الشمس، ولات الشمس حارة. المهم طلعنا في ال corde ما لقانا، طلع الدري اللي معايا هو الاول، طلع دخل، تبعتو انا. une fois دخلت انا ويجي داك l'équipage ديال ال bateau شافني. داك الساعة يلاه بدات كتبان كورونا، يلاه بدا بنادم كيعرف كورونا وكذا في البداية ديال كورونا. قريب هادشي قريب، راه قريب، راه شي نقول لك شي جاية شي 14 شهر، هذا عام وشي شهر. الله داير بحال القبر، كتنعس على ظهرك هكذا وكتبقى صامت ما يشوفكش. هو une fois مشى عيط لصاحبو ورجع، قلبوا علينا تما في هذيك البلايص كاملين ما لقاوناش. اش قال لي؟ قال لي راه واقيلا نزلوا حتى شفتهم غادي نازلين. هي هذيك بقينا ناعسين في هذيك البلايصه، مع دخلنا حنا مع شي 8 طلعنا ليه، مع 9 بيله تحرك بينا ال bateau. صافي تحرك بينا ال bateau بقى صافي تحرك، راه حنا ماشي راه تقولي كنا يلاه تزدنا عاوتاني ولا راه شي حاجة. المهم بقاو هما كيخربقوا تما شحال شي ساعتين وما يقادوا في ال corde ويدوروا. صافي عقبوا قادوا المسائل ديالهم، دخلوا لل bateau صورتوا عليهم، حنا نخرجوا. خرجنا صافي، بقيت كتشوف في المغرب راك غادي، خليتي المغرب وانت وسط البحر غادي مقاود مع سبته ومقاود والو. دربينا يومين لا ماكله لا شراب لا والو. ما مشيتوش للكوزينه؟ لا حنا شنو بغينا نمشيو للكوزينه، ولكن حنا لقدام وداك الباب صورتوه من الداخل، عيينا ما نضاربوا معاه ما بغاش يتفتح لينا. يومين بلا قص بلا ماكله. تحرك من المغرب مع 9 و9 ديال النهار الاخر باقيين وسط البحر، وتل 9 الاخرى عاد وصلنا لفرنسا لواحد المدينة سميتها تولون. تولون لا عرفتيها؟ تولون اسيدي كوصلنا مع 9. دابا الستون كيفاش في المغرب فاش كيجي يوقف ال bateau كيوقف جنب الارض، كتمشيها في الارض عاد طلع في ال corde. في تولون لا، في تولون كيجي كيوقف ال bateau غير اللور ديالو هو اللي قايس الارض، اما الجناب ديالو كله داير به البحر. حنايا القدام، الا بغيتي تنزل في ال corde القدام عاول تعوم. وديك الصبحية في فرنسا على برد كي داير مع ديك اش من شهر، مع شهر 2 كان شي برد ناري على شي برد يقتل. قلت داك الدري اش نديرو؟ قلت داك الدري اجي راجعوا اللور. فاش بغينا نراجعو فتحنا داك الباب اللي ما كانش بغى يتفتح لينا في الاول، لقيناه مفتوح. تحل فاش وقف ال bateau حلو. فاش وقف ال bateau عارفين فرنسا ما كاين لا حراقه لا والو، فتحوه بقى مفتوح. صافي رجعنا طلعنا فوق ال bateau الفوق، تمينا راجعين اللور باش نزلو وما يشوفونا l'équipage. ناري équipage، شكون هما l'équipage؟ l'équipage هما دوك اللي خدامين الطاقم ديال ال bateau. تما اللي مكلفين، كاين داك sécurité، كاين الطيابه، كاين داك ما سميت ديال كاع داك اللي كيسوق ال bateau وكذا، واحد باش مكلف القبطان. كاينين بزاف، ما عادش 40 واحد ولا اكثر. هي هذيك شدونا حنا مع قاتلنا الجوع والعطش، شدونا ما حنا قاتلنا العطش والجوع، ولينا كنقول لهم بغينا ناكلو. هذوك l'équipage تركيين ولاد الحرام ما فيهمش، خايبين هذوك التركيين. فاش شدونا ولينا بغينا ناكلو، اش قلنا لهم؟ قلنا لهم عيطوا لينا البوليس ديال فرنسا، حنا اش دايرين في بالنا؟ غيجيو غنقولوا لهم حنا mineurات ويخرجونا. الساعة داكشي اللي معولين عليه ما منوش. صافي شدونا داونا لواحد البيت، عطاونا كلنا، سدوا علينا. ما جاو عندنا مع حتى 12، جابوا لينا الغدا وهو يجي عندنا داك القبطان الكبير المكلف. وانا نتسولو انا معاك، انا نفهم شوية l'anglais وكذا، هو كيدوي عا ب l'anglais تما. قلت لي فين هما البوليس؟ ويقول لي ما كاين لا بوليس لا والو، غتراجعوا لطنجه. قال لي غنراجعوا لطنجه. صافي عرفتي شنو هي؟ ما كراش يحلوا لي على الباب ونخرج نقز من فوق داك ال bateau للبحر، ما رجعش. اش درنا؟ علاش قال لك غادي ترجع لطنجه؟ حيتاش لا صابونه البوليس تما وجايين حارقين، واقيلا يعطيهم شي مولطه هما ولا كيفاش كينقصوا لهم النقاط، ما فهمتش كيفاش. وما يرجعوهم لل bateau ويردوكم معاهم. نهربوا ليه. ونهربوا ليه. دفع الباب وهرب، دفع الباب وهرب، دفع الباب وهرب. اش قلت لي؟ كاينه ديك لانكاسه ديال الضوء حدا الباب، قلت لي une fois يحل لينا انت طفي وحنا ونهرب. هي هذيك دقينا عليه فتح، une fois فتح بدينا كنلاهيو بالهضره، وانا نقول للدري يلاه برك عليها، ابركنا عليها، بغينا نهربوا ليه صحيح. وهذا الحرام هذا حبسنا في الباب بحال ما كيديك، حبسنا وبدا يغوت لهذوك زعما يجيو يعاونونا. عطاهم جوج، عطانا بجوج، ولكن راه صحيح حنايا ديعانين راك عارف، ويومين ما واكلين ماشية الفوق. هي هذيك. المهم شفت عييت انا مع داير لي بحال ما هكا، ناقص لي بين يديه وبين رجليه وانا نطيح في الارض. مع طحت يلاه انا باغي نهرب، ما كنعرف حتى كيجي واحد غليظ كيشدني من هنا وكيبقى يخبط فيا مع الارض بحال ما هكا باش نزكى ليه. صافي فاش ناض الغوت تما والصداع، ويجي داك ال patron ديالهم، داك المكلف الكبير فيهم، بدا كيقول لهم زكاو زكاو، القبطان الكبير بدا كيقول لهم زكاو عليهم زكاو. صافي اش ولا كيقول لنا داك القبطان، ولا كيقول لنا عا رجعوا للبيت فين كنتو ونعيط للبوليس يجيو. وليت كنقول ليه لا والو، واش نرجعوا للبيت، عيط للبوليس يجيو دابا ولا راه ما راجعينش هنا نبقاو. شاف تاعيا هو يعيط ليهم، ويجي قال لي راه 15 دقيقة وغيجيو. بقينا كنساينو 15 دقيقة وما يجيو نيت. ناضي ناضي ما عندي ما يسالك. واش غادي نكمل لك باقا. جاو داونا لواحد البيت اسيدي، سميتك شحال في عمرك، سميت امك، منين نتوما، منين طلعتو، كي درتو تطلعتو في العمر. عطيناهم مينو، حنا ماشي مينورات، عطيناهم مينورات. انا كانت عندي 18، كانت عندي 18 عام، وداك الدري وقيلا هو 18 عام. المهم بعدا راه ماشي باقي صغار. هي هذيك اش قالوا لينا؟ قالنا غتراجعوا لطنجة. دوك البوليس عطاونا واحد الورقة سينينا، قال لك سيني هنايا، سينيت سينا الدري، قال لك غتراجعوا لطنجة. بدينا كنتباكى البوليس. والله الا داك الامل اللي كان عندنا ديال البوليس، زعما حنايا مقرين الدراري غيجيو يقولوا لهم راكم مينورات ويخرجوكم. داكشي قلنا لهم والو، ما الامل اللي كان عندنا مشى. صافي قالنا غتراجعوا لطنجة. هي هذيك اش داروا؟ البيت اللي كنا فيه في الاول داو ليه صاحبي، وبيت واحد اخر داوني ليه انا واحد جديد. فرقوكم، فرقونا حيت قالوا لا بقاو مجموعين غيديروا لنا الروينه. ومن ظهري انا داوني للبيت الجديد مكتاب ليا. فاش داوني للبيت الجديد داك النهار بت عندهم مع شي 12 ولا وقع هذا الشيء. داك النهار بت الصباح مع 10 ديال الصباح كنت ناعس. عرفت داك الليطو كيكون ليطو فوق ليطو واحد بحال ديال ال bateau، بحال ديال ال bateau، ديال ال bateau. كنت ناعس، قال لي دماغي، قال لي نوض من التحتاني ونعس في الفوقاني. هي هذيك une fois نعس في الفوقاني. اش درت؟ درت بحال ما كان عندي وبقيت كنشوف في السقف. عرفتي السقف كيفاش؟ عارف دوك اللعيبات كيكونوا مسقفين بيه الباطوات راه مربعين، عرفتيهم؟ هذوك فاش كتهزهم كيتهزوا كيتحلوا، كتحلى، ايوا كتحلوا ما ساهلين. فاش حليتهم اش كنصيب؟ كنصيب واحد البلايصه فيها بحال ما هكا شي 30 سنتيم ولا، وكلها مظلمة. هذيك البلايصه اش مدوزين منها؟ مدوزين منها الخيوطه ديال الضوء، تيوات ديال الماء، تيوات ديال ال clima، كلها كلشي. راه تمشي مع هذيك، راه دوز منها. وراه هذيك هي اللي دزت منها. فاش مشيت اشنو خاصك دوز كل حنش بحال ما هكا، لما تمشيش بحال ما هكا ولا تمشي هي هذيك. فاش دزت بقيت غادي دايز، من قلت لك من عاد ظهري انا داروني في البيت جديد، وصاحبي داروه في بيت واحد اخر. صاحبي يكون واخا يطلع عني هذيك اللعيبة جا معزول، ما يمكنش يدوز. انا فاش طلعت وبغيت ندوز عنده نعيط ليه زعما يخرج عندي، مسدودة بيني وبينه، مسدود بالحديد، ما يمكنش تدوز عنده. شحال ضرب شحال فيها من المسافة؟ شحال فيها ديال المسافة؟ ماشي بزاف، عا شي شوية نكذب من بيت لبيت تقريبا. من بيت لبيت، بحال بيت وكدوز جنب البيت الاخر، ولكن انا دزت هذاك البيت، دزت مع البيت الثالث بينه وبين هذاك الدري مسدود. فاش دزت البيت الثالث غادي طحت عاد الظلمة. عرفتي شنو هي؟ بحال دخلتي شي متاهه كنقلب هاد الظلمة بحال ما هكا، وغادي كنكحز وكنتم غادي كيحبسني شي tuyau وكندوز شي، بقيت كنقلب منين هبط شنو داكشي مع عويين دايرين ويطيح بيا كلشي. طاح بيا كلشي في واحد البيت اخر. مع طاح بيا نط بالزربه، ما حسيت لا بطيحه لا بوالو. حليت الباب محلول، une fois حليت كيبان ليا غا طريقه دايزه وال bateau اللور. مشيت كنجري من عند الله ما شافني حتى واحد. هبطت في الدروج ديال ال bateau من الاخر، هبطت شديت في الكورده اللي رابطين بها اللور، نزلت بالزربه كنجري. يا شي نكتبش عليك شي 100 متر وهو يشوفني واحد ال sécurité ديال المرسى فرنساوي، شافني غادي هارب كنجري ويتبعني بغي يشدني. انا كنجري وقف صافي. مشيت كنجري كملت وصلت لل grillage الاخراني. ال grillage ديال فرنسا ساهل ماشي بحال. كنخرج كنلقى واحد الجبل، المهم بقيت اشنو داير في بالي انا؟ داير في بالي يعرفوني هربت وعيطوا البوليس، تبعوني البوليس يقلبوا عليا، وليت غادي طالعه في واحد الجبل ونجري، ما زكيتش كنجري. فين دخلت؟ دخلت لواحد الشركة، اش كيصنعوا فيها؟ كيصنعوا فيها دوك الطوموبيلات ديال العسكر وداك الشيء ديال الحرب. بقى مشيت تحت واحد الشجرة مخبله وانا نعس، بقيت ناعس مع حتى شي 6 ديال العشية، عاد حتى شي 6 ديال العشية وانا نخرج. خرجت اسيدي، اش قلت؟ قلت ما غنمشيش للمدينة، غنخرج للفيلاجات، فين كاينين الفيلات عندنا واحد ديال. لقيت واحد الفرنساويه حدا واحد الفيلا، واش قلت لها؟ قلت لها عطيني، قلت لها بغيت شي جاكيط راه دارني البرد. هي تقول لي والله ما مشيتي تنعيط لك ال gendarme. قالت لي القضية ديال ال gendarme وانا ندردك القضية ديال ال gendarme وانا نسلت. بعد اشنو انا باقي يلاه طايح في فرنسا وكذا، ما عارف ديك الستون ما فاش عاقت، وما عندهم ما يديروا لك، واخا يشدوا ما عندهم ما يديروا لك. جاني الجوع، ضرب 8، طاح الليل، طاح الباش، بنادم كلشي، المدينة بدات كتخوى كذا، وجاني الجوع. اش مشيت؟ اشنو اللي نفعني في هذيك تولو، مع مدينة واعرة ديك تولو، نفعوني دوك البلايك ديال الطوبيسات، كتمشي للبلاكه كتصيب الخريطة ديال المدينة كاملة، فين تمشي فين تجي، واعرة. صافي مشيت بقيت غادي كنقلب، وانا نلقى واحد البيتزيريا تما، واحد كيبيع بيتزا وكذا، وفيه الجوع وكذا. اش مشيت دخلت عنده، قلت ليه bonsoir bonsoir، بغيت ناكل. قلت له الدري باقي بعدا الشباب، ماشي شي واحد كبير، باقي الشباب يكون عنده كذا 28 كذا، ويطلع فيا مسكين بحال ما كان شافني ضارني البرد وكذا، عرفني قال شي واحد متشرد هذا، ولا قال شي واحد نيت يلاه جاي حارق. اش دار؟ قال لي attends 5 دقائق ونجي عندك. قال لي سيني برا. بقيت كنسين فيه برا، ويجيب لي مسكين، جاب لي واحد البياطو فيه سباكيتي وفيه اللحم الحلوف. يسمح لي، فيه اللحم الحلوف وواحد الكانيطه ديال الكوكا، ويجيب لي واحد تريكو سخون وواحد الكومبليسو ديال البرد ديال هذوك الماطر اللي كيفرقوا البيتزا. صافي انا ديك الساعة ما كانش يسحب لي داك اللحم الحلوف، والله الا ما كانش يسحب لي اللحم الحلوف. مشيت لواحد البلاصة، واحد الفرماطه ديال تما ديال الطوبيس، مع فيه الجوع وداك الشيء سخون، دخل في كلشي، دخلت بقيت ناكل، ما كاينه ناكل حتى شبعت وشيت واحد شوية، وانا ندير بهذيك ال fourchette ديال البلاستيك ونبدا نشوف داك اللحم، وانا نقول واقيلا هذا ديال الحلوف، ويدور ليا في راسي، قلت هادو فرنساويين ما يمكنش يكون عندهم اللحم ديال الحلال، يعني اللحم ديال الحلوف هذا. ولكن في الاخر قلت يا ربي اسمح لي، ما كنتش عارف الاول الجوع وكذا، وبقيت كناكل. معليش هذيك هي اللي درت عليها، هي هذيك. اش درت؟ رجعت لهذيك المرسى، رجعت بديت كندور بالنواحي ديال المرسى، وانا نمشي عند دوك الريوس. عرفتي دوك الريوس اللي كيهزوا الرميك ويطلعوهم من الباطوات؟ بقيت غادي كندور حدا دوك الرؤوس، ويبان لي واحد الراس مفتوح ليه الجاج، هبط لي، طلعت وانا ندخل ليه، وانا نرجع لهذيك البلايصه ديال الشيفور، وانا نعاس فيها احسن نعسه كنعس، مع عيان ضارب تمام. اشنو انا نعست؟ اش قلت؟ قلت الصباح خاصني نفيق بكري، مع ديك البلايصه كيدوزو من قدام اصحاب sport، اصحاب البيكالات، وجات غير في بلاصة واعرة، الشارع كبير وكذا. قلت الصباح خاصني نفيق بكري قبل ما يدوز بنادم، حيت لا داز بنادم وجاو هذوك صحاب اللي كيسوقوا دوك الريوس غيحصنوني، غنصدق في مشكل. مع العياء انايا نعاس، ما فقت مع حتى 9 شميشه طالع. باش ناقصت مشيت، بقيت كندور تاني داك النهار تما ندور، كنشوف البوليس كنشير ليهم، كيسحابوني ها شي حماق ولا شي هبيل، ما كيبغيوش يوقفوا. ما تلاقيت مع العرب حتى الليل، حتى من وراء المغرب عاد تلاقيت مع واحد تونسي. اشنو تلاقيت معاه؟ في station ديال ال train. تلاقيت معاه، اش قلت له؟ قلت له بغيت العرب، قلت لي فين كيكونوا العرب بزاف، راه بحرا جيت، عاودت ليه l'histoire ديالي بحرا جيت وكذا، وبغيت العرب فين كيكونوا بزاف كذا. قال لي هاد البلاصة راه قلال فيها العرب، هادي مدينة صغيرة، لا بغيتي العرب كثار سير لمارساي. انا داك الساعة يلاه طاح، قلت لي راه ما عارف لا مارساي فين جات، فين كاين هاد مارساي. قال لي خاصك تشد ليها ال train. قلت لي راه ما عندي لا فلوس، راه زاوي ما كاين والو. قال لي غندير معاك المزيان، ها هو كاين واحد ال train مع 10 تاع الليل غنركبك فيه فابور. هاد الكرسي تما. وصلت ديك الوقيته مع جا ال train ويعيط ليا، قال لي اجي، قال لي سير ركب في هذاك. مشيت ركبت، فاش ركبت لقيت مع واحد المغربي، داك المغربي عنده شي مشكل في مارساي، وجا من مارساي لتولو وشدوه البوليس، ما عرفت شدو صابوه كيدور ولا شدوه، ما لقاو عنده والو، تلقوه بغى يرجع لمارساي تاني. وفاش تلاقى معايا انا في ال train قال لي اش نديرو، قال لي مارساي راه كبيرة، ديك الساعة انا ما طايح ما عارف والو، مارساي راه كبيرة وما تا واحد ما يعاوننا، اجي نزلوا في الفيلاجات. الفيلاجات اللي بين كيكونوا فيلاجات صغار بين مارسيل وتولوز، بين مارساي ماشي تولوز، طولو. نزلنا في ال village، خرجنا دوك الفيلاجات مع 11 الليل تما كلشي خاوية، الدعوة تصفر، عشتا كتصب. سمعت هذاك المغربي، ديال منفار، وحتى هو اخرج عليا، كنت شحال ما نتبعو. اكفس ليلة دوزت في حياتي هي هذيك الليلة، من نهار عقلت على راسي عمري دوزت الليلة بحال هذه. مع فرنسا كان فيها شي برد ديك الوقيته بزاف. فاش نزلنا دوك الفيلاجات مشينا خرجنا كنقلبوا، كلشي ساد، الدعوة كتصفر، الشتا كتصب، صبت علينا الشتا. فاش صبت علينا الشتا تحرك البرد. عرفتي شنو هو شي برد؟ ما نكذبش عليك، بلي مين كون بقيت في هذيك البرد تنموت. رجعنا لل station، اشنو sachet ديال الزبل خويتو ودخلت فيه والو، بت كنقف في الليل كامل، نط كنجري، كنمشي كنجري، نرجع نجري والو، رجليا ماتوا عليا صافي، قلت الموت. عرفتي ما عرفتش كيفاش نشرح ليك داكشي اللي كنت كنحس بيه داك الليلة مكفسه. وال train الاخر ما كاين حتى 6 ديال الصباح، هذاك ال train اللي مشيت فيه هو اخر train كان غادي لمارسيل. صافي المهم بقيت تما كنصبر ونوض نجري وكذا، دازت عليا واحد الليلة خايبة. وصل الصباح جا ال train، اش قال لي داك خونا؟ قال لي انا ما بغيتش نمشي لمارساي، يلاه نراجعوا لتولون. قلت لي لا خويا ما صافي من هنايا نتفارقوا، انا غادي لمارساي ما نتبعك لا تولون لا والو، الله يعاوننا ويعاونك. جا ال train ديال مارساي، ركبت فيه مشيت لمارساي، ركبت مع شي 6 وشي 20 دقيقة، وصلت لمارساي مع 8 ولا ما عقلتش، مع 8 ولا 7:30، والله ما عقلت بشحال. المهم الشميشه طالعه، une fois خرجت من وصلت داك la gare Saint-Cyr ولا ما عقلتش على ديال مارساي، خرجت تلاقيت مع واحد تونسي اخر، جا بغى يجبرني، قال لي واحد الكارو اخاوه. قلت له اخويا شنو الكارو؟ قلت له انا جي راه بغي محتاجينك، انا اللي كف عندي. صافي داك خونا قلت ليه عاودت ليه تا هو l'histoire، قلت ليه راه بحال جيت وكذا وكيفاش السون وكيفاش دير كذا. اش قال لي؟ قال لي كاينه واحد الجمعية كتعيط ليهم 115 وكيعطيوك chambre بلاصة ديالك تبات. قلت ليه كيفاش نعيطوا ليهم كذا، راه ما عندي لا تليفون لا والو، عطينا نعيطوا من عندك. قال لي ما عنديش ال solde. قلت ليه واش نديرو؟ قال لي اجي راه كيجيو يفرقوا القهوة هنايا مع 11 تاع النهار كيجيو. صافي بقيت كنساي تما حتى 11 جاو، مشى معايا عندهم، هو عاوني هذا كيدوي بالفرنسي مزيان. جاو هادو كيفرقوا القهوة، مشينا عندهم، قال لهم هاد السيد راه بحال طايح و mineur كذا. هادوك اللي كيفرقوا القهوة لقيت معاهم واحد المغربي من اكادير، الله يعمر، لقيتو معاهم. فاش بدا كيدوي هذاك خونا ويجي عندي هذاك حازني هذاك المغربي ويدوي معايا بالعربية ويقول لي واش انت mineur؟ قلت لي اه. ويقول لي قال لي سير عند البوليس راه احسن لك، هنايا راه يعطيوك بلاصة كذا، ولكن الا مشيتي عند البوليس راه يدخلوك ال centre ويديوك الجمعية احسن لك. قلت لي ايه نمشي، ولكن قلت لي راه ما عنديش الفرونسي باش ندوي معاهم. ويمشي عند هذاك خونا تونسي ويقول لي واش كدوي فرونسي مزيان؟ قال لي هذاك خونا اه. ويقول لي تمشي معاه؟ قال لي نمشي معاه. صافي مشى معايا هذاك، مشينا عند البوليس، دوا معاهم كذا، قال لهم هاد السيد راه mineur وكذا وراه بحراجه كذا وبغى يمشي لل centre. المهم هذوك البوليس بقاو شاديني، اسميتك كنيتك شحال في عمرك، عطيتهم داكشي، هما يقولوا لي سير ورجع مع 10 تاع الليل. صافي مشيت رجعت مع 10 ديال الليل، بقيت كنساين مع شي ساعة اخرى، وهي تجي عندي واحد المراة فرنساويه ويديني معاها، داتني لواحد لوطيل، يلا رجعت فيا الروح. مشيت لواحد داوني لواحد لوطيل سخون، ال chambre ديالك، ماكله كتعرفها، الثلاجة عرفها كتجي عندك كلشي، كتخرج. قلت هذه هي اوروبا. صافي بقيت معاه، بقيت في ذاك لوطيل شي شهر وانا في ذاك لوطيل، ويجيني واحد جزائري. تخرج؟ لا كنخرج وقت ما بغيت ندخل، وقت ما بغيت نخرج. سبحان الماكلة على حسابهم، الماكلة على حسابهم. وقت الغداء نهبط عند داك اللي مكلف بالوطيل لتحت، ناخذ غدايا، وقت العشاء نهبط عشايا، وقت الفطور نهبط ناخذ فطور. فابور. بابور ما نعرفو موجود. هي هذيك قعدت شهر في هذاك l'hôtel، هو يجيني واحد دزايري خدام في هذيك الجمعيه، ديك الجمعية اللي كنت ما كندويش الفرونسي وعربي كذا، صيفطوا لي الدزاير. جا عندي، السلام، كي داير؟ بخير الحمد لله. قال لي راه غادي تحول لواحد l'hôtel اخر، فيه الثلاجه، فيه الطواليت ديالك، الدوش ديالك، الليطو ديالك، الليطو كبير، ناموسيه كبيرة ديال جوج بلايص. كتهبط لتحت كتصيب القهوه، تصيب ال Courvoisier، تصيب البلي، القهوة دير بوحدك، تفطر بوحدك، وقت الغدا يجيك غداك، شي حاجة واعره، الدجاج مع الروز، مرة يجيبوا لك الحوت كذا، كل مرة واش كيعطيوني. كل سيمانه كيعطيوني 13 مع 12 اورو ولا 13 اورو، charge ديال 10 اورو.